اضحكن اضحكن، يلا اضحكن. اريد اشوف شلون الوالد تطلع لها السيارات. انا هم اريد ان تطلع لي السيارة. جبت الشبس كله اللي بالمحل. يلا شفتين؟ اريد اشوف انا بشيش انكسر وقال يطلع لهم تليفون، يطلع لهم سيارة. ها جبت الشبس كله اللي بالمحل. يلا غير يقولون يطلع سيارة او يطلع شو اسمه. انا اليوم جبته كله. اريد اشوف ايش يطلع لي، تليفون لو تطلع لي السيارة. احزروا عزي. هاي شنو كراتين جبتها ما مفتوحة. بلكت الله تطلع لي تليفون، يطلع لي السيارة. حتى لو سيارة من هاي شو اسمه على الشحن عادي اشحنها، وبس خاف امشي للسوق ولاني جايبه شانك. اقول لكم هي السيارة من هاي على الشحن لو هاي الاصلية، خاف تطلع لي السيارة من هاي على الشحن واروح اجيب سمك بالسوق ولانها طافية مخلص شحنها. وين اشحنها؟ بلكت يطلع لي تليفون. ها يطون لو لا؟ صديق لو هاي مو الاصلية، هذا تقليد. هذا ابو جنة قاعد شنو يقول؟ يقول بيها هدايا. هذا شوفني شنو تقليد، هاي راسم بيها تليفون. اذا خلصنا الشبس وما طلعت لي هديه افتح بيه بث، بس يخلص الشبس. هاي هنا مرسومه السيارة من هاي الحديثات. الله وتطلع لي هاي السيارة.